Alors, je sais pas pourquoi l'application ici bloquée. Donc, je me disais أنه كان جبان هنايا. Je me disais أنه la capacité ديال الريزرفوار ne peut pas assurer زعما l'alimentation ديال هاد اللوتيسمون au bout ديال 24 heures. داكشي علاش كنديرو الكورب دو موديلاسيون، هي كتعطينا يسوي l'évolution ديال la consommation au bout ديال 24 heures. Donc bon حنا دونك الا شفنا درنا حيت كنا دايرين 20 متر غيشوي قالك ديجا ا 4 دو ماتان لو ريزيرفوار اي سي فيدي، زعما ديجا خوا الكاباسيتي اللي عبال لي ديمونسيون اللي درنا حنايا ديجا راه ريزيرفوار زعما الي فيد. داكشي اش كنقولوا انه الريزيرفوار الا بغينا نديمونسيونو كنديرو لا موتي ديال لا كونسوماسيون جورنالي بليس 120 متر كوب ديال ريزيرف دانسوندي. هادشي وكنشوفو شحال فوالا شحال خصنا نسميتو. واخا هكا كنديرو واحد لا ماجوراسيون زعما حيت الا ما بغيناش نديرو البومباج اشاك فوا، يعني سا ديبون لو نومبر زعما لو نومبر دوبيراسيون دو بومباج. الا بينا 2 ولا 3 فوا زعما اون با دو بروبليم ديال الكتريسيتي. دونك سينون في ان كالكول ايكونوميك اونتر زعما النومبر دو بومباج والنومبر دي زور فوالا في العام شكون يعطينا، و كومبارون مع الا كبرنا الريزرفوار ها لو جيني سيفيل شحال غيكون فيه شحال غيكون فيه. زعما سي ان كالكول ايكونوميك كيدار في الاكسل بون فوالا vous pouvez le faire. حنايا ديجا قلنا نكبرو الريزرفوار دونك سي نورمال حيت انه الريزرفوار ما صغير ما يمكنش ياسيوري داك هاد لوتيسم كاملو. نديرو 53 متر اي فوالا لا سيمولاسيون ا ريوسي. ما بقاش عندنا مشكل ديال هادو. ها هي لا كور دو سميتو كور دو موديلاسيون. الا شفنا الشيما وندير واحد القضيه اوبسيون شيما اون افيشاج. نديرو فيزواليزي لي فالور دي زارك فيزواليزي لي فالور دي نو. وغنقربو هاد لا زون باردون نقربو هاد لا زون باش تشوفو مزيان كيفاش كيتيفولي ديك لا كونسوماسيون ديالنا. ماشي زعما كنديروها هي هكا فوالا. نعاودو ازيرو فوالا. وفوي ها هما كيتبدلو لي فالور ديالنا ديال البريسيون في لينو وكذا. وفوي كيتبدلو الراسهم بحال هنايا. تري بيان. هنا سي ان بون اكزومبل عندنا هنايا. غنرجعو للور. الا شفتي اسو كاينه في هاد لازون هادي فلور ديال 23 زور دو سوار راه لي بريسيون عندنا قل من 20 متر. دونك هاد البلايص هادو خصك تكبري لو ديامتر. دونك فهمتي الا جيتي كتشوفي كذا خصك ديما تمشي ديريكت لوغ لو بلي زعما لوغ دو بوين زعما في الريزو ديالنا سولون داك الكور دو موديلاسيون. هنا خصك تشونجي تكبري لي ديامتر دو تيل فاسون تكبر عندنا لا بريسيون. وسي فري غتقول لي راه انه لا بريسيون غتولي من بعد. المهم كتلعبي زعما تولي اكسيسيف في الصباح. انت كتلعبي شويه كذا وكذا ومهم كتقادي لي بريسيون ديالك تشوف وصافي. فوالا الشي اللي بقى بقات حاجه واحده اخرى هي كنجيو لا بومب. كنديرو لا بومب كنديرو كور دو بري دو لينيرجي. شحال كيسوا عندنا لينيرجي في المغرب نديرو دي ديغام دو ديغام سيميلاسيون réussi rapport d'énergie. Voilà. Pourcentage d'utilisation rendement moyen. هاد لو روندمون موين ها كي كنديرو ليه كنجيو لهنا بومب كديري بومب اوبسيون انرجي
فوالا كدير روندمون دو بومب، سا ديبون لا بومب اللي شوازيتي. داكشي اللي قلت لك انايا، ملي كتكون عندك الديبي ولا شارج، كتشوازي في لي كاتالوج ديال لي فورنيسور ديال لي بومب، كتشوازي سيل كي كوريسبون للريزو ديالك سولون داك لو بوين دو فونكسيونمون، و كتهزي منه روندمون ديال لا بومب هو اللي كتدخليه هنايا، و بخي دينيرجي بار كيلواتور راه كتدخليه هنايا، يدخل هذيك البلاصه اللي دخلتو انايا صافي. و اوتوماتيكمون كدير سيمولاسيون كيكالكولي لك سميتو كيلواتور في النهار، مويان، ماكسيمال، تعطيك لو كو شحال غتخسري في النهار يعني. فوالا البومباج شحال كيخسر لينا في النهار. فوالا ملي كنساليو الريزو ديالنا ديجا ريوسي. دونك انا قلت لك ديجا خصك تبدل لي ديامتر ديال هاد البلاصه هادو. كنجيو اخر حاجه هي كنديرو ان رابور كومبلي، رابور كومبلي سميه تونتاتيف نصر. فوالا اونجستري، كنجيو نحلوه. فوالا فوالا الرابور ديالنا ديجا سميتو، المهم كتبدي السميه اللي بغيتي. كتشوف هذا سي ان رابور ديتايي ديال الريزو ديالك كاملو، مارش بومب. فوالا الريزلت ديال المهم كيعطيك 24 اور. داكشي اللي قلت لك، يا ديري 24 اور يا 24 اور يا 48 اور. دونك صافي كيعطيك في شاك اور كيعطيك الريزلت ديالو. فوالا شي 23 اور، توجور 23 اور. كيعطيك ديال لي نو، ديال لي زارك، ديال لا بومب، ها شحال كي كومبيان الكونسوم. ديجا عندك لي نو هنا كتار، داكشي علاش نديرو هاد اللعيبه بحال هكا. المهم كبرو شويه. ها 17 اور، توجور 17 اور. يجي لك 16 اور. فوالا هذا هو الرابور ديطايي ديال الريزو ديالك. دابا تولي جواندر في الدوسي ديالك. فوالا كوم كوا. فوالا ميرسي بور فوتر اتونسيون. الا كان عندكم شي تساؤل en ce qui concerne les panettes, les crasses, c'est un logiciel d'hydrologie EPACAD, Robodisk. Je vais introduire, je vais publier la séquence vidéo ديال Inushid ديال la galerie hydraulique. Voilà, comme quoi calcul d'armature et stabilité. Euh, tout ce qui concerne l'hydraulique, le génie civil, voilà, Covadis, voilà, et merci pour votre attention.